الله أكبر، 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 الله أكبر. ما أهل علينا شهر ذي الحجة بالأمن والإيمان، فطوبى للعاملين. الله أكبر. ما طاف كل مسلم بالبيت العتيق وعظم حرمات الله تعالى. الله أكبر. ما ذبح كل مسلم ونحر وأحيا شعيرة العيد الأكبر بالتكبير والتهليل والتحميد، فطوبى للذاكرين. الله أكبر. ما كبر كل مسلم يوم العيد الأكبر وجعل أضحيته قربة لله تعالى وذكر اسم الله عليها صواف. الله أكبر كبيرا، والحمد لله بكرة وأصيلا، فطوبى للمتقين. الله أكبر. ما وقف كل حاج بعرفات وطلب من الله تعالى المغفرة من الذنوب. الله أكبر. ما اجتمع كل حاج بمكة وأدى المناسك وقصد البيت العتيق ابتغاء مرضات الله تعالى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لكل عبد مسلم اقتدى بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وملة إبراهيم الخليل. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو القلب الرحيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه إلى يوم الدين. وأما بعد أيها المسلمون، ها أنتم تستقبلون عيد الأضحى المبارك، يوم الفداء والابتلاء، يوم امتحن الله في قلوب عباده المخلصين وأولياء المتقين، يوم امتحن الله فيه نبيا ورسولا وخليل أبا الأنبياء إبراهيم أن يذبح ابنه لرؤية رآها في ليلة التروية، ليلة 8 من ذي الحجة. معاشر المسلمين، إن التقرب إلى الله بالضحايا سنة عظيمة وشريعة قويمة، وهي أفضل من الصدقة بثمنها. اعلموا أن الأجر فيها عظيم وزيادة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. إخوة الإيمان، إن مناسبة عيد الأضحى المبارك ارتبطت بالأشهر الحرم التي جعلها الله عز وجل للأمن والاستقرار والاطمئنان، فحرم فيها القتال، وأعظم فيها ارتكاب الذنوب، وضاعف فيها الحسنات. إخوة الإيمان،